السلام اخوتي المغاربه، نبغيكم تكونوا على خير وبخير. الولايات المتحدة الامريكية والمغرب دايرين تحالف قديم والتعاون اقتصادي، اجتماعي، سياسي. الولايات المتحدة الامريكية قدمت بزاف للمغرب وما زالت تقدم للمغرب، وتا المغرب غيقدم ليهم. دابا السيارات ديال التكنولوجيا غيتصاوبوا في المغرب، ودوك البطاريات ديال السيارات غيتصاوبوا في المغرب، واللي غيصاوبهم اليزامي اول واحد في العالم كيصاوب البطاريات ديال السيارات التكنولوجيا. وهاد البطاريات هادو يمكن لك تصاوب بهم الروبوتات، يعني الروبوتات سميتهم السيارات ديال الضوء électronique، منهم دوك زعما دايرين بحال الموتور، هو موتور ديال الضوء تا هو بديك البطاريات. وهاد البطاريات هادو اقوى تكنولوجيا في العالم دابا حاليا. هو داك اليزامي المغربي جايبها باش يستثمر فيها المغرب والولايات المتحدة الأمريكية، ويديروا التكنولوجيا يطوروها ويطوروا مزيد المجالات، بزاف المجالات، مجالات الصناعية، مجالات الاقتصاد، جميع المجالات. الولايات المتحدة الأمريكية دولة عظمى بمعنى الكلمة، وقدمت للمغرب بزاف ديال التعاون، التعاون العسكري، التعاون الاقتصادي، التعاون جميع المجالات، التعاون بين المغرب والولايات المتحدة الأمريكية، يعني حليف بمعنى الكلمة. هادو هما الحلفاء، يعني تقدم لك التكنولوجيا وتقدم لك العون وكتعاون انت وياها، انت الولايات المتحدة الأمريكية كتعاون المغرب، كيعطيهم زعما شني اللي المغرب عنده شي حاجة مجهد فيها كيعاون أمريكا، أمريكا كتعاون المغرب. هذا هو الاتحاد، وديما مغرب. تحياتي خوتي المغاربة وديما مغرب.